Salam alaikum l'équipe, j'espère que vous allez bien. معكم le formateur Monsieur Bourris Mustafa. في هذه الفيديو غادي نحكو على le nouveau smartphone اللي هو Oppo A93. يعني اللي جانا avec le slogan تاعه plus d'imagination, plus de style. Parmi les visites اللي درناهم في لي ماغازان لو طون اللي لونسينا هذا لو برودوي يعني دينا كيلكو بوين من عند لي كليون من عند لي كوميرشيو اللي خرجنا افيك ريزولطا تاليه يعني لي بوين فور تاع هاد لو سمارتفون. لو بروميير بوين اللي هو لو ديزاين، ensuite les 6 caméras AI portrait, la batterie et le ColorOS 7.2 et le CPU. يعني on va citer chaque étape de les fonctions تاع A93. La première chose يعني اللي هي le design. Le design cette fois-ci جانا un beau design شباب بزاف fin et léger. الحاجة الأولى لو كليون كي غادي يحكم لي سمارت فون في لامان تاعه غادي يروماركي الشاشة يعني ليكرون اللي جانا 6.43 بوس ميم لو بوا تاعه يدي فاين ليجي 160 غرام فريمون غادي دا هاد الكوتي في لا ميموار تاع هاد الكليون باللي لو تيليفون جانا il est fin et vraiment il est agréable prise de main. وما حبسش غير هنايا في لو دو تاعه روماركابلي تاني اونتي تراس فريمون هذه اللي طات لمسه كبيره ولمسه جميله بالنسبه للشكل تاع الهاتف تاعنا. يعني ميم لي دو كولور اللي كانوا في المغازان ولا لي كولور اللي اون لونسي يعني لو بلو et le noir vraiment les deux couleurs ils sont agréables et beaux. نروحو نشوفو لي 6 كاميرا. سيت فواسي اوبو عاودتنا مع لي كاميرا تاعها يعني سيت فواسي لو سمارتفون A93 جانا افيك لي 6 كاميرا. لي 6 كاميرا يخدموا بالمود بورتري يعني لانتيليجون ارتيفيسيال يعني كما راكم تشوفوا في لا فوتو الي بو tu peux partager في الريزو سوسيو. عندنا تاني نوفو مود بورتري اللي هو مود بورتري كولور اي يعني نتايا تكون ولا لو سوجي يكون كولور مي الاريير بلون يكون نوار بلون. ميم لو بورتري اكلير دو لا نوي فريمون كو سو سوا جور اي نوي تبروفيتي من هذا التليفون تدي دي بو فوتو وتبارطاجيهم في الريزو سوسيو. ميم عندنا بورتري سوبر كلير اي فريمون بورتري شباب بزاف. ميم هاد لي 6 كاميرا اللي يعطوك ريزولتا شابه بزاف. وعندنا تاني ايفي دو فلو يعني مود بوكاح اي فريمون الفلوتي ما غاديش يكون فيه بروبليم في كوتي سوجي ولا خرجك فيه لي ديفو فريمون غادي يكون فريمون شباب بزاف. En plus de ça, on a le AI Botification 2.0. Donc, هادو لي 6 كاميرا وميم لي 6 بورتري اللي راهم في الكاميرا يعني يعطوك ريزولتا شابه تقدر تبارطاجيها في الريزو سوسيو بور اوبتينير بوكو جيم ولا دي كومونتير من عند احباب. نروحو نشوفو كونسيرنون لا باتري يعني سيت فواسي باتري جاتنا افيك 4000 ملي امبير اون بلوس دو فاش شارج تاع 18 واط فريمون الكليون ما لقاش فيه بروبليم يعني سي بور سا عندك عطيناهم اكزومبل 5 minutes دو شارج tu peux communiquer 2 heures. ميم عندك اون هور تاع فيسبوك ولا انستغرام ولا عندك اون هور تاع يوتيوب تصاد دي فيديو سور النت. ميم ما حبسش غير هنايا عندنا شارجمون دو نوي يعني que ce soit تشارجي لو سمارتفون تاعك في لا نوي يعني التليفون تاعك عاد بفضل الانتيليجون ارتيفيسيال il va changer à 100% يعني فريمون بلا فاش شارج اللي يكون التليفون تاعك ايتاند من 0% حتى 90% شارجينا فاش شارج. وهذا البوان اللي فريمون اللي ما لقاش فيه دي بروبليم وفريمون كانوا ساتيس. ميم كيما قلت لكم عندنا سوبر ايكونومي دينرجي يعني كو سو سوا تكون برا وتليفون تاعك يفا ايتاند يعني اكزومبل نعطيكم هنا اكزومبل كي يكون فيه 5% يعني تقد تهدر به 70 مينوت لابيل ولا 49 مينوت تاع دي اس ام اس ولا 30 مينوت جوجل مابس الا كنت غادي ولا قاصد حاجه واحده اخرى. En plus de ça, عندك 6 fonctions ولا 6 applications تقد
تقد تطلعها كي دير سوبر ايكونومي دينيرجي باش هكا تخدم ولا تكمل الحاجه اللي راك كنت تخدم بها. ومام في تحتها تعطيك لو طون اللي غادي التليفون تاعك يديشارجي لك ولا يطفى لك فريمون باش دير حسابك وتروح تشارجي لو سمارت فون تاعك. والحاجه الشابه والحاجه فريمون اللي حسوا بها وحسوا باللي لي ريش دو فونكسيوناليتي يعني الكولور واس 7.2 اللي جانا افيك دي فونكسيون فريمون شابين. بارمي هادو لي فونكسيون لو جيست ايريان اللي دار الضجه يعني كو سو سوا يدك تكون مويه ولا معمره غريس ولا تكون خدام هكا ما تبغيش تجي تحكم لو سمارت فون تاعك ولا يعيطوا لك جوست افيك ان جيست tu peux répondre ويكون اوت بارلور وهكا تكون فريمون ما راتيش لابيل اللي عيطوا لك بها. فريمون كانوا عندنا بزاف بليزيور فونكسيون في الكوتي كولور واس نذكروا منهم تاني مود سوبر ايكونومي دينيرجي. ميم عندنا تاني مود مولتي يوتيليزاتور فريمون دي فونكسيون شابين وهبال في لا سيري ا. لو ديرنيي بوان اللي هو بروسيسور يعني البروسيسور تاني عنده دور كبير وهو دور اساسي وايجابي بالنسبه للهاتف. يعني سات فوسي جانا ميديا تك هيليو بي 95 ومام عندنا 8 جيجا دو رام اي 128 جيجا دو ستوكاج اللي خلات التليفون تاعنا في الويد اي رابيد. مام التليفون تاعنا ما يبقلك التليفون تاعنا ما غادي تلعب به دي جو ترونكيل وهكا تكون لبيت كاع اللوازم تاعك. وما حبستش غير هنايا عندنا لارغوريثم اونتي لاغ يعني التليفون تاعك يعني الذاكره ما غاديش تباقي لك بفضل الارغوريثم اونتي لاغ. وهكا تزيد تعطي لا مان في البروسيسور وتزيد تعطيه لا فلويديتي والبويسون في البروسيسور باش ما يزيدش يباقي لك ولا يدير لك لي روتار ولا لي غوطار اللي يديرهم اللي يديرهم الذاكره. دونك ليكيب ميرسي بور فوتر اتونسيون نشكركم على مشاهده هذا الفيديو. نتمنى ديتو بزاف بزاف صوالح كونسيرنون هذا لو تليفون A93 ونتمنى لكم تجو تزوروا كاع لي ماغازان تاعنا باش تشوفوا بعينيكم هذا لو برودوي ايرو. سلام.